من يوم الفريشطة راني فرحانة بولادي وبابني عمي وخاوتي كاع. هاي تحيا بلادنا وتحيا الجزائر. زغرتي لهم. Numéro de GB 60. بيخليكم الله يفرحكم ان شاء الله. غاية الحمد لله ولدي. كنتم شحال من عام راكم؟ انا شحال من عام هنايا واخويا واه. كي كنتوا عايشين؟ راك عارف مع الدراري مع غبينه، راني مغبونه راني مغبونه راني مغبونه. اليوم نفرح نفرح، والله يعطيكم والله يفرحكم ان شاء الله، والله يوصل الوالي يفرحه ان شاء الله، والله يعطيه ما يتمنى ان شاء الله. الحمد لله ربي يفرج علينا والله يخلف على الرئيس على الدولة تاعنا. انتم من وين كنتوا؟ انا زدت وكبرت هنا الحمد لله 50 عام اليوم فرحونا الحمد لله. هذا فرح المساكين، هذا ابو المساكين راه فرح الناس، الناس راهي تبكي دروك. بود والله يخلي الوالي تاعنا والي وهران، والله يفرحه كما فرحنا كما قلعنا من الغبينه، والله يخلي دولتنا ان شاء الله ديما عالية وطالعه. 54 سنة احنا مغبونين، 54 عام، واليوم انا فرحان الحمد لله الحمد لله. أنا فرحانة. وكي راح اليوم شاب يعطوك؟ يعطونا سكنة شابة. تولي تقريبا في عندك ال chambre تاعك وكاع هيك فرحانة. نعم. ولدي انا زدت هنا وكبرت هنا وراني رايحة منا شيبانيه. واليوم الحمد لله كي كنتوا عايشين؟ الحمد نقولوا الحمد لله. واليوم تاني الحمد لله رانا رايحين لسكن لائق، مهم سكن لائق، ما ماشي مهم المسافة ولا وين داينا ولا مهم الدولة فرجت علينا والحمد لله الحمد ربي. اليوم الحمد لله ربي يخليكم انتم. والله شوف يا ولدي اللي قالوا لي لا ما عندكش الدراهم نعطوك الدراهم وشي دقيق وطلعي لنا مطلعك شابه نتعشوا وندوا ناكلوا. انا بالك جدودنا بواتنا ماتوا هنا كما قالت لك الحاجة، وحنا فاني رانا هنا، واللي ربي يفرجها علينا الحمد لله يا ربي. كنا مغبونين ربي مرقنا من غبينا ودانا للصح. الله يتحيا الجزائر وتحيا بلادنا وانا محبرين الحمد لله، والله يرحم الشهداء.